عدت هالمرة على خير. معنا داني اوعى تركب، جيت لحالك روق شوية، أحلى الضحكة عالكوفية. وين يا خال؟ والله طالع مشوار، خير ان شاء الله. ايش فيه؟ بدك حد برا في الدم؟ باجي باجي. خلص ماشي. وهي في شاب معايا باخده معايا يتبرع كمان. اسمع، في شاب معايا مبين دمه حامي، هات له بس عصير جرافوت مش هيك. خلص. شاب مين وشاب ايش؟ نعم. وصلني حاج ايش مال؟ إيه، في قريبنا عيان بالشفاء. وانا اجي خليني في قريبك، انا مش فاضي مستعجل. بس خد من انت مع خير انت. طيب انا انت شاورتني؟ كيف تحكي لي يعني؟ انت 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 انت, انت وجهك يعني انت وجهك مش وجه خير طلع. كيف وجهك مش وجه خير؟ انت قاعد بتقول له عصيره بالنص ومش عارف ايش. مش نص، بقول لك قريبنا في الشفاء. طب الله يشفيه. دم. طب انا مستعجل. انا بتبرع بالدم، انت بتروح معايا مش عصير مش شكل مانجا. يا عمي انا مش فاضي، انا مش فاضي لك، انا مستعجل. يا زلمة واحد عيان يا زلمة، واحد عيان بعوزك يا زلمة، عيب. وتقول انا جاهز اعمل خير، مش فاضي، عيب يا زلمة. انت لو بديت بالاحترام وقلت شاورتني قبل ما تقول له كان بيختلف الكلام، بس اخبط بهي بيجي ودمه حامي وايش الكلام هذا؟ دمك حامي انت. انا دمي حامي؟ من وجهك مبين انت عصبي. دايما عصبيين زيك. الله يرضى عليك وصلني، انا مش رايح. ماك يا راجل. بس تحكي له عيب الصغير قدام الناس. وانا مين انا قلت لك احكي له؟ شاورتني؟ عيب يا زلمة. انت شاورتني؟ انت بتحرجني هيك. لا اله الا الله على اليوم هذا. صرت تحكي له انا في واحد معايا دمه حامي. انا بديش اجي وبديش اعمل خير غيره. ليه طلع منك انت؟ لا بيطلع مني زي ما انت طلع منك وما شاورتنيش وعصير ومش عارف شو. انا بديش اجي غيره. عيب يا زلمة، اللي بكبرك لا تصغره يا زلمة. صغير انت. ما انت صغرتني قبل ما تقول. بالعكس. لا صغرتني. عصير هات له، تصير عصير. وانا محتاج عصير. لا عشان دم. انت لو جيتني باحترام بديك كل دم يا زلمة، روح سيارتك تبرع فيها مش تبرع في الدم تحكي عني. لك خير. وصلنا الله يرضى عليك وصلنا. شوف بنك الدم 5 دقائق. بديش اجي. 5 دقائق. لا انا بديش اجي. استغفر الله العظيم يا الله. انا بنزل يا خال، انا مستعجل. هات له عصير وبقيت بسكوت كمان. يلا. ايش في يا خال مالك؟ عصير ايش وبسكوت ايش؟ ايش في يا خال تمسخر علي قاعد؟ ليش؟ ايش عصير وبسكوت والواحد رايق لك بتفكر انت؟ بديش اجي معك انا. الدم تبرع يا زلمة. تبرع بالدم. مرة انت يعني تتريق على اي عصير وبسكوت. قول لي لو سمحت عشان غزة يا زلمة. في امكانية بنروح نتبرع، هيك الكلام بالكلام هيك بنحكي، مش عصير وانا محتاج عصير وبسكوت. يا عمي خلاص صارت يا حاج. بديش اجي. عيب يا زلمة. انت يا خال اللي مكبرك ما تصغره يا حاج. مع احترامي لك انت اسلوبك غلط. كيف غلط؟ قبل على اذنك في شاب اشاوره، بشاور الشاب مش هاي دمه حامي ومش عارف شو. شو لا صغار احنا خلص وصلنا الارض. انت دمك مش حامي؟ انت خليته يحمى دمه، وصلنا الارض عليه. لا لا انا بديش اجي. ايش يا حاج؟ انا مش جاي. خلاص تيست؟ تيست، انا مش جاي، مش مستعجل انا، كل الدنيا فوق راسي، مش فاضي لك. انا مش فاضي، بكره تعال رن علي بجيك الليلة. مش رايق انا هالجيش. حبيبي الخير. والله الحمد لله. الشيخ هذه. ها ايش هذه؟ هذه بنك الدم، الكاميرا هذه. كاميرا ايش؟ شفت حالك حبيبي. بدي اقول ماله باكيت بسكوت يا عمي. شيبس يا حاج. الو. معك، يلا شوي شوي اسمع. انا موضوع انا شوية، ماشي بكلمك شوية يا حاج شوية. حبيبي يا خال، سلام سلام. 5 دقايق بكلمك حبيبي، سلام سلام سلام. حد معي كله الدور احنا ما حد. ايش ماله؟ ايوه برضه زي ما احنا بدنا والله خلاص شوية يا حاج. الو. هلا يا خال، هلا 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 هلا. ابن عمنا. ايش ماله؟ اها. شو طفيت السيارة؟ الف سلامة له والله، الف سلامة. باجي. كم وحدة بده؟ يا عم بتبرع له بالدم يا زلمة، مالك؟ جاهز انا. اسمع، انا جاهز، هي في كمان زلمة جاهز ناصح جنبي، دمه قوي، بتبرع له كمان. بس حضر له قزة عصير مانجا وقرفوت. انت بتقول على لساني قاعد؟ لا سلام سلام سلام. انا راكب معك توصل، مطلعني معك تقول لي تبريع دم وبتطفي السيارة. ايش انا اسوي له؟ ايش اعمل له؟ انت اعمل خير يا حاج. وانا بديش اعمل خير مع حدا. ايه بدك تعمل خير روح انت وصلني واعمل خير. بطلع فيك انا فكرتك بتعمل خير، فكرتك انت. بعملش خير يا سيدي. كبرتك انا يا حاج. تكبرنيش انا، ما بدي انت تكبرني. هذا خش خيشه. كيف؟ خش خيشه في السيارة انا. ليش؟ شو اللي كبرتك وما كبرتكاش وبتعمل لي قصة قاعد؟ بقول لك انا قلت له ما زال معي ناصح، هدول عصير. بعرفك انا بتقول له عمل خير بدون ما اعرف بدها. بديش يا عم اعمل خير، انا ما بديش. عصير بديك أبغى. ولا عصير ولا بطيخ اصفر، معي سكري بشربش عصير انا. والله يا حاج انا فكرتك بتعمل خير، انت فكرتك. لا بعملش خير، وصلني لو سمحت. بس انا تحكي له انا صغرنيش عيب. طب يعني. انا ايش اعمل له؟ كبرتك صغرنيش يا حاج. ايش اعمل؟ ما يموت اللي في المستشفى، ايش اسوي له انا؟ ايش انا اعمل له؟ ابن عمي، قريبي، اخويا. انا قريبي، انا قلت طب له. انا ايش اعمل له؟ انا ايش اسوي؟ انا تحكي له. طب ما تحكي له ايش اسوي له انا؟ انا بدي توصلني، بدي توصلني، بتطفي السيارة بتقول لي دم وبنك دم وبطيخ. يعني بتعمل خير معنا يا حاج. بديش اسوي خير. الخير اللي في القطاع بديش اسوي. خلاص خلاص ان شاء الله. اسمع انا عقلي على قدي وما تخليش اعصب زيادة عن اللزوم. خلاص خير يا حاج. وصلني لو سمحت، يلا تفضل. عشان خير يا حاج انت. يا عمي بديش اعمل خير، وصلني. زلمة عيان يا حاج. يا اخي ان شاء الله بموت العيان، وصلني يا راجل. عصير مانجا بيجيبه. يا حبيبي وصلني. طب قرفوت. ولا اشي، بديش اشي، وصلني وتوكل على الله. خلص يلا وصلني لو سمحت. طيب كيف حالك؟ لا بدنا دم ولا حاجة، ربنا يديك صحة، بس دم يعمل خير يا حاج. انت معك تأخير، بس طلعت مش تأخير. شايف الكاميرا هذه؟ كيف حالك يا حاج؟ كل احترام. الكاميرا الكبيرة. ليش وقفت يا عم؟ اسمع اسمع يا حاج. اها اوه هي لا يا اسمع يعني ما مش قالوا قديش كم وحده بده؟ 4. ايوه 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 خلاص ما انا باجي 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 بتبرع له بالدم عادي يا زلمة، قريبنا. اوه مالك يا زلمة، دم كثير. خلاص ما هني جاي هني جاي. وفي معي كمان راكب بيجي برع بالدم، هاتوا له عصير مانجا مش شكل. بجيبه، ايش عليه بجيبه. ايش في يا عمي؟ مين معك كمان راكب؟ هدول لوح بسكوت، هدول كمان لوح بسكوت جيبوا له. يلا سلام سلام. ايش في يا عمي؟ مالك؟ شو؟ ايش في يا عمي؟ مين معك كمان راكب انت؟ شايف خروف قاعد جنبيك انت ولا ايش مالك؟ ايش مالك؟ مين بده يتبرع دم يا عمي؟ انا قلت لك بدي اتبرع دم. ما كنت عصبت يا حاج. شو مالي عصبت؟ شايف خروف قاعد قدامك يا زلمة. خروف خروف. مالك يا زلمة انت قاعد تحكي من عقلك قاعد؟ انا قلت لك بدي اتبرع دم. طب بس احكي معك انا افهم. شو بتحكي معايا انت قاعد؟ انت قاعد بتكلمه بتقول له في معايا واحد يجي يتبرع دم، انا قلت لك بدي اتبرع دم. خير هذا خير. كلنا بنعمل خير يا عمي، ايش في مالك انت؟ طب انت يعني انت بدكش تعمل خير انت؟ في سؤال وعطيان، مالك يا عمي؟ شو عطيان؟ في الواحد بياخذ وبيعطي، انت بتحكي قاعد بتقول له في معايا واحد يجي يتبرع دم، انا قلت لك بدي اتبرع دم. طب انا بدي استغفر الله العظيم يا رب. خير بدي يا عمي كلنا بنعمل خير. طيب يعني انت بتعملش خير وانا بعمل خير، كلنا بنعمل خير. انا قلت لك بدي اتبرع في الدم. انا صرت حاكي للزلمه. شو صرت حاكي للزلمه؟ يعني هي غصب الشغلة هي صغرني يعني عيب يا زلمة. شو صغرك يا عم؟ انا قلت لك بدي اتبرع دم. انت مش العصير. عيب عليك يا عمي، كلمة واقفة هذه. العصير المانجا قرفوته بجيب لك. يا عمي شو قرفوته مانجا؟ انا بدي اجيب لك قرفوته مانجا، انا قلت لك بدي اتبرع دم. انت ليش انت عصبت انت ليش يعني؟ يا عمي كلامك مستفز انت. شو مستفز؟ يا عمي عيب عليك، انت زلمة كبير مش راضي هيك احكي لك كلمتين ازعلك فيهم. ايش حكيت انا معك انا؟ شو ايش؟ بقول في شب معك تبرع دم عادي يا زلمة. عيب عليك يا عمي، كلمتك واقفة هذه. شو انا جاي اركب معك تأدينا المشوار وخلص، مش تقول له جاي اتبرع دم، بتقول له 1 2 3 جاي اتبرع دم. وعصير هات له. شو عصير هات له؟ انا قلت لك بدي عصير وجاي اتبرع دم. بسكوت بجيب لك كمان. شو بسكوت؟ جيب لي العدة كلها بالمرة. يا زلمة استغفر الله العظيم يا زلمة، اللي بكبرك ما يا عمي كلمتك واقفة، انا قلت لك بدي اتبرع دم، عيب عليك يا عمي. انا قلت لك بعد اذنك ادينا مشوار لقيتها، عيب يا عمي. انا قلت لك بدي اتبرع لدم. خلاص يا حاج بلاش يا عمي، خلاص يا حاج، خلاص يا حاج. استغفر الله العظيم يا رب. ما تزعلش مني، انت فيش دم عندك. فيش يعني وجهك يعني كيف يعني؟ شو فيش عندي دم يا عمي؟ ضعيف دمك. الدنيا الصبح يا عمي، مالك تصبح مالك يا عمي؟ يا عمي خلاص انا فيني يا حاج. استغفر الله العظيم يا رب. سلم علي بس يا عمي، كلمتك واقفة هذا، ايش فيش عندي دم؟ سلم علي، انت عندك دم وانت احلى واحد في الدنيا. إيه شايف الكاميرا هذه؟ الله المستعان. ماشي افردها يا حاج مالك.